ماشي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. إن شاء الله اليوم راح ناخذ المحاضرة الثانية بالفيزياء اللي هي نكمل اللي بديناه بالأذن بالمحاضرة الأولى، واليوم راح نكمل الثانية، وإن شاء الله خلال يومين نكمل الثالثة ونخلص من موضوع الإير. زين، فكبداية لللكتشر مالتنا قلنا إنه الصوت بشكل عام أو الأذن إنه إحنا تجينا موجات صوتية من الخارج. أوكي، موجة صوتية انه هي راح تدخل لنا عن طريق الاذن مالتنا، عن طريق الاير، راح تمر بالاكسترنال اير، راح تطب للميدل اير، وراها يصير لها بروسيسنج، تتحول الى انه هي موجات بدل ما هي بالاير تتحول الى موجات تكون بالفلويد، تمشي بالووتر، وبعدين تنتقل بالانر اير، بالكوكليا، بالقوقعة مال الانر اير، وبعدين انه هي تنتقل على شكل اعازات الكتريكال سيجنال او اعازات عصبيه اللي راح تنتقل عن طريق العصب السمعي اللي تروح للدماغ البرين اللي هو هناك يسوي لها بروسيسنج، يصير لها معالجه، وبالتالي راح تتم هذه عمليه السمع، عمليه الهيرنج. زين، نقول هنا حتى نبلش بالسنسيتيفيتي مال الاير. يقول انه الانسان الهيومن اير انه هي can respond to minute pressure vibrations in the ear if they are in the audible frequency range اللي هو roughly من 20 هرتز الى 20 كيلو هرتز. يعني انه احنا مو كل الاصوات عندنا الامكانيه انه احنا نسمعها، مو كل صوت الاذن مالتنا تقدر تترجمه، فعندنا فد رينج، عندنا فد فتره يسموها الاودبل رينج. الاودبل رينج يعني نقول اللي هو الرينج مال الصوت مال الاصوات اللي الاذن مالتنا تقدر تسمع. يقول لك هذا الرينج اللي هو بالفريكونسي، معتمد على الفريكونسي، على التردد، هي الموجات الصوتيه اللي يكون ترددها ما بين ال 20 هرتز وما بين ال 20 كيلو هرتز. يعني اي الموجه اللي التردد مالتها واقع بهذا الرينج هي الموجات اللي الاذن مالتنا عندها الامكانيه انه تسمعها. في حال الموجه كان ترددها اقل من 20 هرتز فهنا الاذن مالتنا ما عندها الامكانيه تسمعها، وفي حال كان تردد الموجه اكثر من 20 كيلو هرتز زين فهنا ايضا انه الاذن مالتنا ما عندها الامكانيه تسمعها. فعندنا هذا الرينج اللي ما بين ال 20 هرتز وال 20 كيلو هرتز هو الذي يسمى بالاودبل رينج، اللي هو النطاق مال الترددات اللي الاذن مالتنا عندها الامكانيه تسمع الاصوات اللي واقعه وين؟ اللي واقع خلال هذا الرينج. زين، اوكي، فيقول لك انه it's capable انه هي عندها الامكانيه of detecting pressures vibrations، انه عندها الامكانيه انه تترجم لنا هذه الفايبريشنز، هذه الاهتزازات اللي تصير بالضغط، اوكي، of less than 1 billion of atmospheric pressure. انه عندها الامكانيه انه تسوي ديتكت لهاي الاصوات اللي باقل من بليون مره، اقل ببليون مره، اوكي، من الاتموسفيريك بريشر او من الضغط الجوي. اي موجات يصير تردد مالتها اقل من بليون مره، بليون، شوفون الرقم ايش قد كبير، من الضغط الجوي، الاذن مالتنا عندها الامكانيه تتحسس لهاي الموجات، وبالتالي تسوي لها ديتكشن، تسوي لها التقاط، وتصير عندنا احنا الامكانيه انه نسمعها. فمن هذا المنطلق مال الحسابات والارقام يقول لك عندنا فد شيء وجدوا انه اكو فد شيء اسمه threshold of human hearing. threshold تعرفون شنو threshold؟ معناها اكو فد حد، اكو فد ليميت، اكو فد حاجز. اوكي، هذا الحاجز هو اقل ما يمكن حتى الانسان يسمعه. يعني شلون؟ يعني هذا الحاجز عندنا نعتبره اللي هو ال 20 هرتز. اوكي، اللي هو ال 20 هرتز، هذا الحاجز، الخط مالتنا هذا اقل من ال 20 اتفقنا انه هي تكون خارج النطاق. يعني الموجات مثلا هنا اللي 15 هرتز تكون خارج النطاق اللي هي احنا ما نقدر نسمعها، والموجات اللي فوق ال 20 احنا عندنا القابليه نسمعها. هذا الحاجز اللي هنا احنا من نقول لهنا والجوها كله ما نسمعه، هيك هذا خط الجوها كله ما نسمعه، هذا الحاجز اسمه الثريشولد، اسمه الثريشولد. زين، حتى اوصل لكم مفهوم او فكره الثريشولد يعني بعباره ثانيه، اذا نربطه بموضوع ثاني مثلا بالادويه، اوكي، بالدراكس. زين، مثلا فد واحد من المرضى، واحد مريض عنده نقول دهون، عنده الدهون مالته صاعده، فهذه الدهون متجمعه بالشرايين مالته ومسويت له انسداد.
فيحتاج فد نوع من العلاجات اللي هن اسمهن الستاتينز. لان الستاتينز عندهن القابليه انه يفلشن هاي الخثره مال الدهون على مود يرجع مجرى الدم طبيعي. زين، فمثلا نقول انه هذا المريض مالتنا حتى يطيب وحتى يرجع مالته المجرى مال الدم طبيعي يحتاج 40 ملغرام من فد علاج مال الدهون مثلا اسمه روزفاستاتين. روزفاستاتين اللي هو يحتاج 40 ملغرام. هاي ال 40 ملغرام هي الثريشولد. يعني احنا ايش قد ما ننطي جو ال 40 ما يفيده، جو ال 40 ابدا ما يفيده. فالثريشولد هو نقطة الحد اللي جواها الانسان ما يسمع، نسميها threshold of hearing، يعني جو ال 20 هرتز ما نقدر نسمع. هذا الحكي ينطبق نفسه بنسبة 100%، بنسبة 100% من نقيسه من الجهة الفوق. بس احنا قلنا اقل شيء 20 هرتز، اعلى شيء ايش قد قلنا 20 كيلو هرتز. نفس الحكي بالنسبة لوقت threshold ال 20 كيلو هرتز حد. اي شيء جوا ال 20 كيلو هرتز نقدر نسمعه، اي شيء فوق ال 20 كيلو هرتز ما نقدر نسمعه. فالثريشولد مال هيرنج هو نفسه الرينج مال هيرنج، الفتره المتمثله ما بين ال 20 هرتز كاقل شيء ممكن نسمعه، وبين 20 كيلو هرتز كاكثر شيء نقدر نسمعه. ماشي؟ فالثريشولد اوف هيومن هيرنج هذه الحدود اللي الانسان عنده القابليه انه يسمع الاصوات. اوكي، يقول لك in order for us to be able to hear sound at all، حتى تكون عندنا الامكانيه ان نسمع الصوت صافي 100%، لازم هذا الصوت اللي نسمعه لازم يكون above certain level. من هو certain level؟ من هو هذا certain level اللي لازم الصوت يكون فوقه؟ تقولوا لي يا level اللي لازم الصوت يكون واقع فوقه حتى احنا نقدر نسمعه. ايش صفوا انتم؟ ال 20 هرتز، لازم الاصوات تكون فوق ال 20 هرتز حتى نقدر نسمع الاصوات، لازم يكون ترددها فوق ال 20 هرتز حتى احنا تكون عندنا الامكانيه نسمعها. ليش صفوا انتم؟ اوكي، لان اقل شيء اتفقنا اي شيء جوا ال 20 هرتز ما نقدر نسمعه. زين يقول لك هذا الليفل، هذا الحد، هذا الخط اللي انا جريت لكم اياه، هذا الحد يتسمى الاوديتري ثريشولد اور هيرنج ثريشولد. اوكي، زين يقول لك هذا الثريشولد مال هيرنج، هذه الخط اللي احنا نجره للسمع كورسبوندز انه يتناسب ويا الاير فايبريشن، يتناسب ويا هاي الارتجاجات اللي تصير بالصوت اللي فد شويه راح نسميها بوحده ثانيه اسمها ديسيبل، فد شويه راح نمر عليها. اوكي، on the order بفد قانون بفد معامل اللي هو 10th of anatomic diameter، يعني انه يصير العلاقه ما بين هذا الهيرنج ثريشولد وما بين الاهتزازيه او الارتجاج اللي يصير بالجو بمعامل عشرات من الاتوميك دايمتر. مو مفهومه هاي الجمله هسه؟ نعبر سلايدين وراح ارجع لكم عليها نفسها وتشوفوها شلون تتوضح بالقانون تبين. المهم يقول لك حتى اجوا العلماء اللي فوقانا شافوا انه الهيرنج ثريشولد او اقل شيء ممكن الانسان يسمعه هي الموجات الصوتيه اللي الانتنسيتي مالتها 10 بالسالب 12 واط بير متر مربع. زين، اوكي، هذه اللي هي المعادله الثابته انه الانتنسيتي مال الهيرنج ثريشولد اللي هي اي نود، اي وهاي النود بصفها تكون 10 سالب 12 واط بير متر مربع. زين، يقول لك هذه الانكريدبل سنسيتيفيتي، يعني القابليه العظيمه للاذن تسمعها. تتخيلون هذا 10 سالب 12 شلون رقم قليل؟ هذا 10 سالب 12 صفر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. اوكي، هذا الرقم اللي هو نفسه 10 سالب 12. شوفوا انه ايش قد رقم قليل من الانتنسيتي، ايش قد رقم ضعيف من الشده مال الصوت، انه اذننا عندها الامكانيه تلتقطه وعندها امكانيه تستعمله. فيقول لك انه هاي الانكريدبل سنسيتيفيتي، هاي القدره العظيمه انه نسمع الاصوات اللي حتى الانتنسيتي مالتها واطئ بهالدرجه، منين جايه بسبب، اذا تتذكرون بالمحاضره السابقه قلنا انه الاذن الخارجيه والاذن الوسطى الاوتر اند ميدل اير واحده من الفانكشن مالتها شنو؟ amplification of sound signal، يعني عندها القابليه انه هذه الاشاره الصوتيه تسوي لها amplification،
تسوي لها تضخيم، تضخم هاي الاشاره الصوتيه، فبالتالي حتى الاذن مالتنا تتمكن من سماعها. هاي الامكانيات مال الامبليفيكيشن وهذا السيستم المعقد مال الاذن مالتنا هو اللي منطينا هاي القابليه حتى نسمع اصوات الشده مالتها ايش قد 10 اس سالب 12 لحد 10 اس سالب 12 احنا عندنا الامكانيه انه نسمع هذه الاصوات. زين اوكي، فيقول لك بسبب انه هاي الوايد دايناميك رينج اوف هيومن هيرنج، هاي الرينج الكلش واسعه ما بين ال 20 هرتز وال 20 كيلو هرتز. ايضا شنو عندنا؟ عندنا بالطرف الثاني بروتكتيف ميكانيزم. شنو؟ يعني احنا ايش كان عندنا؟ هسه اتفقنا يابا عندنا فد عضيات او عندنا فد اجزاء تكون مسؤوله عن تضخيم الصوت الواطئ، فبالتالي حتى يكون مسموع بالنسبه لنا. اوكي، بنفس الوقت انه احنا ضمن هاي الستركتشرز الموجوده عندنا ستركتشرز تكون از بروتكتيف ميكانيزم، يعني وسائل حمايه تحمينا منين؟ تحمينا من الاصوات اللي كلش عاليه. يعني هي مو مجرد بس تسوي تضخيم للصوت، هي ايضا تسوي فد موديوليشن للصوت، تسوي فد مينتننس للصوت، تسوي فد تعديل على الصوت. فبالتالي اذا كان هو كلش خفيف بهاي الانتنسيتي الواطئه اللي هي ال10 اس سالب 12 راح تتمكن الاذن مالتنا من تسمعه. زين، وبنفس الوقت اذا الصوت كان كلش عالي علينا ايضا هي راح تخفض شويه من الصوت، فبالتالي حتمنع الضرر اللي يصير على الاذن. ليش؟ لان الاصوات الكلش عاليه، الاصوات اللي يسموها فيري لاود، اذا نظل بتعرض مستمر لها، نظل نتعرض بشكل مستمر اللي هذه الاصوات، الاذن مالتنا راح تتفلش وراح تتدمر القابليه مالتنا على السمع. فهي ايضا تسوي امبليفيكيشن للاصوات الناصيه، وايضا تكون بروتكتيف كوسيله من وسائل الحمايه. اوكي، بروتكتيف ميكانيزم للاصوات اللي تكون جدا عاليه. زين، فشافوا انه احنا هاي الساوند انتنسيتيز، هاي الشده الصوتيه اللي تكون بهاي الوايد رينج، احنا بدل ما نحسبها بوحده 10 اس سالب 12 واط بير متر مربع، انه احنا نقدر نحسبها بوحده قياس ثانيه اسمها الديسيبل. فبالتالي احنا الشده مال الصوت بدل ما راح نحسبها بال10 اس سالب 12 راح نحسبها بالديسيبل. اوكي، بوحده قياس ثانيه للانتنسيتي. زين، من هذا الباب وبنهايه هذا الباراجراف احب اهنيكم واهني العالم الاسلامي انه انا لقيت حل لمشكلتكم بالساحه، تقدرون هسه تطمنون وتقدرون تنامون مرتاحين. بس لاحظوا هاي الحركه كل شيء مسح. فهسه يعني شباب اريد هلاهل، اريد اصوات عاليه ترتفع، لان مشكله المساحه اللي صار لها 50 سنه انحلت بهاللحظه. يعني ما قدرت انام من الفرحه بصراحه من اكتشفت هاي الطريقه، كلش فرحت من كل قلبي. زين، هسه راح نجي الموضوع كلش بسيط. شكرا اشكر مشاعركم الجدا صادقه. موضوع جدا بسيط قبل لا نعبر للسلايد اللي بعده. سالوفه هنا تاخذوها للمستقبل كل محاضرات الصوت. عندنا هنا سالفتين، عندنا intensity وعندنا هنا frequency. اوكي، عندنا intensity اوكي وعندنا frequency. زين، شنو الفرق بين الانتنسيتي والفريكونسي؟ زين، اذا نجي نقيس كموجه صوتيه، هذه موجه صوتيه، هذه موجه صوتيه عاديه. اوكي، هذه موجه صوتيه. زين، بتردد معين، بفريكونسي معين، بانتنسيتي معين. ماشي عيني؟ زين، اوكي، فهذه الانتنسيتي، تعرفون شنو الانتنسيتي؟ هي القوه والشده مال الصوت. فاذا اريد اقول صوت اوف هاي انتنسيتي، اوكي، هاي انتنسيتي، او لا صوت، اذا اريد اقول انه الصوت هاي انتنسيتي اللي هو انا اعكس الشده مال الصوت، الانتنسيتي مالته عالي، هذه الشده مال الصوت. من اقول الصوت اوف هاي فريكونسي بتردد عالي،
معناها عدد المرات اللي الموجه الصوتيه مالتها تصير بالثانيه الواحده تزيد. اوكي، فالانتنسيتي العاليه معناها الشده مال الصوت والقوه مال الصوت تعلى. من اقول هاي فريكونسي معناها عدد المرات هذه الموجه الصوتيه اللي تصير قد عدد الفايبريشنز، عدد الارتجاجات اللي تصير بالثانيه الواحده تزداد. الانتنسيتي تعكس قوه الصوت، الفريكونسي تعكس عدد الفايبريشنز اللي يصير بالثانيه الواحده. اوكي، هذا الفرق ما بين الانتنسيتي وما بين الفريكونسي. هذه اللي قلنا نسولف هيك مقدما قبل لا نفوت بالسلايدات الجايه. نور اعيد لك اياها بعد المحاضره ما يخالف، لان المحاضره مالتنا بصراحه اليوم طويله، فلو اعيد لك اياها بعد المحاضره لو لازم تعيديه بالتسجيل، لان ما اقدر اتاخر اكثر هنا بهذا السلايد، ورانا كلش هواي سلايدات. زين، فاوكي، فقلنا انه هذا الصوت الهيومن هيرنج اكو عندنا اثنين سوالف تسيطر عليه، اكو اثنين سوالف راح تسيطر عليه. اوكي، اللي هي اول واحده اللي هي الفريكونسي اللي هي التردد، والثانيه اللي تسيطر عليه اللي هي الانتنسيتي اللي هي الشده مال الصوت. فريكونسي وانتنسيتي هن اللي يتحكمون بالصوت. زين، اوكي، اتفقنا يابا انه الفريكونسي، انه الرينج مال الفريكونسي اللي احنا نقدر نسمعه ما بين ال 20 الى 20,000 هرتز، اللي هو نفسه ما بين ال 20 هرتز الى 20 كيلو هرتز، نفس الشيء بالضبط، اللي هو هذا الرينج مال الفريكونسي اللي احنا نقدر نسمع الاصوات خلاله. زين، اما بالنسبه للانتنسيتي اللي اتفقنا احنا راح نقيسها بوحده قياس جديده، ايش سميناها ديسيبل. فان الانسان عنده القابليه يسمع الاصوات لحد 120 ديسيبل. هاي الارقام تنحفظ، لازم ما بيها كل مجال. فالرينج معناها مال الانتنسيتي يكون ما بين الصفر وما بين ال 120 ديسيبل. اي اصوات واقعه ما بين هذا التردد وما بين هذا الانتنسيتي ان الانسان راح تكون عنده القابليه انه يسمعها. زين، فهنا يقول لك شنو تعريف الديسيبل وشنو تعريف الهرتز او الهرتز. زين، التعريف مالته يقول لك ان الفوليوم، القوه واللاودنس، الشده مال هذا الصوت is determined by the sound pressure level، اللي هو هذا المخطط اللي رسمت لكم اياه. اوكي، هذا المخطط مال الصوت مال الموجه الصوتيه. زين، فهذه كل ما كانت اعلى اوكي، كل ما كانت الانتنسيتي اعلى، كل ما كان الصوت يشبيه، كل ما الصوت كان لاودر، كل ما الصوت كان اقوى. اوكي، هذا الحكي بالنسبه للانتنسيتي. فيقول لك هذا البريشر ليفل اللي هو كل ما اعلى كل ما الصوت كان اقوى راح نقيسه بهذه وحده القياس اللي هي شنو؟ اللي هي ديسيبل. زين، فيقول لك يابا هذه ديسيبل جايه، هاي الورد جايه من ديسي meaning 1/10. راح نشوف هذه شنو عشر اذا تقارنوها بالسلايد اللي فوق من قلت لكم هذه 1/10 of atomic diameter اللي فد شويه راح نشوفها شنو. فديسي معناها 1/10 and the name مال العالم اللي اكتشفها اللي اسمه الكسندر مرتضى عدنان. اوكي، العالم اللي اكتشف الديسيبل، فصارت هذه العالم باسمه ديسيبل. هي كانوا المفروض يسموها ديسي مرتضى، بس صارت هنا سرقه علميه، فهذا العالم اجى باقى وقال انا اكتشفتها فتسمت باسمه، اجت هذه وحده القياس اللي هي الديسيبل. زين، اوكي، اما بالنسبه للفريكونسي، اما بالنسبه للتردد، فهي تشوف ايش قد الصوت هو هاي بيتش اوف ساوند. اوكي، اللي هي عدد المرات. زين، فيقول لك الفريكونسي يعني ايش قد الصوت يكون هاي بيتش، يعني مثل ما مثلت لكم اياه بالمحاضره الاولى اللي آية علي سوت لي اياه فيديو ونشرت لي اياه بحيث حتى وصلني من طرف طلاب طب العميد. اوكي، فاهم ايش قد الصوت هاي بيتش او لو بيتش. زين، فيقول لك ان الفريكونسي التردد ما يعكس ان القوه مال الصوت، ما له علاقه انه الصوت كان عالي لو الصوت كان واطي، ما له اي علاقه، هذاك شغل الانتنسيتي. اما بالنسبه للفريكونسي، بالنسبه للتردد، فيعكس لنا بالضبط هاو ماني فايبريشنز، ايش قد عدد الفايبريشنز، ايش قد عدد الاهتزازات اللي تصير
بالثانيه الوحده. كم اهتزاز بالثانيه الوحده، اوكي، هو هذا الفريكونسي. زين، فيقول لك احنا من نقول 20 هرتز، من قلنا يابا مثلا الفريكونسي 20 هرتز، معناها انه دا يصير 20 مره ارتجاج بالثانيه الوحده. اوكي، فيقول لك هذه ال 20 هرتز اللي اتفقنا هي المينيمم، اللي هي الثريشولد، اللي هي اقل فريكونسي ممكن الاذن مالتنا تسمعها او تترجمها. تقول لك تعتبر فد very slow vibration، فد ارتجاجات تكون جدا بطيئه وكلش صعبه، كان barely be heard as a very low pitch، يعني ممكن نسمعها بالقوه، barely يعني بالكاد انه احنا نقدر نسمع. فكل ما كانت الفريكونسي اعلى، كل ما كان الهاير ذا بيتش، كل ما كان الهاير البيتش مال الصوت. زين، هسه خليك اكمل هذا السلايد واسولف لكم فد حلوه بعيده عن الموضوع. زين، فيقول لك الثريشولد شيفت as an increase in the hearing threshold for a particular sound frequency. threshold shift. هسه يابا الله بالخير عليكم، الثريشولد مالتنا ايش قد مالتنا الثريشولد اللي احنا نقدر نسمع به؟ ما بين ال 20 هرتز الى ال 20 كيلو هرتز، من 20 هرتز الى 20 كيلو هرتز. صح لو مو صح؟ هذا الثريشولد مالتنا النورمال. اكو فت حالات معينه اسمها ثريشولد شيفت، يعني الثريشولد مالتنا ايش بيه؟ شويه ندنيه، يتدنى الثريشولد مالتنا بدل ما يصير من 20 الى 20 كيلو هرتز، يصير من 40 الى 20 كيلو هرتز. زين، هسه عندنا هذه الكونديشن نمبر 1، هذا الثريشولد نمبر 1، وهذا الثريشولد نمبر 2. زين، منو من ذول الاثنين عنده امكانيه يسمع احسن؟ من يسمع احسن؟ ابو ال20 لل20 لو ابو ال40 لل20؟ رقم 1 لو رقم 2 عنده امكانيه يسمع احسن برايكم؟ اكسلنت والله، ابطال. ابو الواحد اكيد يسمع احسن. ليش؟ لان الرينج مالته اوسع، يعني الاصوات الكلش خفيفه يقدر يسمعها، بينما الثاني مثلا اذا اجى صوت 30 هرتز ما راح يقدر يسمعه، ما راح يقدر يسمع الصوت لان ما واقع ضمن الرينج مالته. بينما الشخص الاول صوت 30 هرتز واقع ضمن الرينج مالته، فبالتالي يقدر يسمعه. فهذه الحاله اسمها ثريشولد شيفت، هي الحاله اللي يزيد بها الهيرنج ثريشولد، يزيد بها الهيرنج ثريشولد. فمن يزيد، كل ما يزيد هذا الهيرنج ثريشولد، القابليه مالتنا على السمع شو يصير بيها؟ ديكريز. القابليه مالتنا على السمع تقل، لان الدنه مالته الثريشولد بدل ال20 صار 40، فقابليته على السمع مثل ما قلت صار بيها قلت القابليه مالته على السمع، او قلت الهيرنج سنسيتيفيتي، فبالتالي it becomes harder for the listener. الشخص المستمع راح تكون اصعب عليه انه يلتقط الاصوات الكلش ناعمه، detect soft sounds، لان مالته الثريشولد تدنى. هذه الحاله اللي يدنى بها الثريشولد، فبالتالي السمع مال الشخص راح يتضرر، اما تكون temporary مؤقته، واما تكون permanent يعني نهائيه. temporary مؤقت يعني فتره وتروح، permanent لا للصبح، نهائيه، حاله نهائيه ما تتغير. اوكي زين، هسه لا تسبقين الاحداث، شويه شويه جايتك المعلومات، شويه شويه راح تجي انه ليش تصير. زين، فبالنسبه للنوع الاول اللي هو البي تي اس، يعني permanent threshold shift، permanent يعني التغيير بالثريشولد نهائي هيك للاخير، الصوت مالته يتغير، تعتبر as permanent change of the hearing threshold، يعني الهيرنج ثريشولد مالته تتغير وبيرمننت نهائي، مو فتره مؤقته يروح، لا نهائي. ايوه انا مترجم لك، يقول لك اي بما معناه الانتنسيتي necessary for one to detect sound،
يعني الشخص العادي يسمع الموجات اللي الانتنسيتي مالتها بين الصفر وال120، هذا الشخص راح يسمع ما بين ال10 وال120. اوكي، تغيرت الانتنسيتي وايضا تغيرت الفريكونسي. هذه الحادثه تصير following an event، يعني لسبب معين راح احكي لكم اياها، بس بما انه هي اتفقنا permanent نهائيه it will not recover، it will never recover، ابد ما راح يصير لها شاره. اوكي، وابد ما راح يصير لها حل. مثل الحالات اللي تسبب لنا permanent hearing loss، ابسط ما يمكن بابسط ما يمكن وبابسط صوره malignancy، سرطان موجود عنده بالاذن. اي تلف بالخلايا، خلايا تموت يصير بها ابوتوسيس. اوكي، مشكله بالعصب السمعي، اي مشاكل ممكن تصير بالاذن تسوي لنا هذا الهيرنج ثريشولد انه يتغير. مشاكل ملاته بالنيرفس سيستم، بالسي ان اس، بالبرين. اوكي، اي مشكله بالاذن ممكن تسبب لنا بيرمننت ثريشولد شيفت. زين، اما بالنسبه للنوع الثاني اللي هو التي تي اس، اللي هو التمبراري ثريشولد شيفت، اللي هو التغيير اللي يصير بالهيرنج ثريشولد نفسه بس تمبراري، مؤقت، فتره ويروح. اوكي، يقول لك انه هي تكون temporary will be recovered after a few hours to couple of days، خلال ساعات الى ايام راح تنحل المشكله مالته وترجع. اول واحد من الاسباب يقول لك انه هي تتسمى الاوديتري فاتيك. اوديتري فاتيك يعني ببساطه يعني عامل يشتغل بمنجم وصوت الدق على راسه من الصبح لليل، وهاي الاصوات العاليه الزينه، ومن الصبح لليل صوت الدق على راسه. هذا بسبب انه راح تعرض لفتره طويله من هاي الاصوات اللي هي الانتنسيتي مالتها تكون جدا عاليه، راح تاثر عليه مستقبلا، فبالتالي راح تسوي له تمبرري مثلا ثريشولد شيفت، انه شويه السمع مالته يتضرر، السمع مالته يكون اقل، واذا استمر على هاي الحاله وما دار لها بال ممكن تتحول also الى بيرمننت تمبرري، تصير بيرمننت بكل بساطه. زين، فيقول لك اوكي، فهاي الفكره مال التمبرري والبيرمننت. هسه قبل لا اعبر الاستاذ الوارد اسولف لكم سالوفه حلوه يعني شويه لها ربط بالموضوع. اكو الثايرويد، تندلوها الغده الدرقيه، الثايرويد الجلاند. اوكي زين، صوتي واضح يمكم شباب؟ لو بس شفائي ما مشكله. البقيه تسمعون صوتي زين؟ كلامي، الحروف اللي تطلع مني، كلماتي واضحه بالنسبه لكم؟ ايه المشكله فائل عاد بدلي الهيدفون مالتك. زين، فاكو الغده الدرقيه تعرفوها مو والله؟ تعرفوها الغده الدرقيه وتندلوها. اسمها الثايرويد جلاند. اوكي، هاي مشكله النت اذا صوتي يقطع، لو هاي مشكله النت يمكم. زين، الثايرويد جلاند اوكي اكو فد يمها فد عصب اكو يمها اسمه ريكرنت لارنجيال نيرف، راح تاخذوه ان شاء الله بالهيد اند نيك، اسمه ريكرنت لارنجيال نيرف. اوكي، فهاي الثايرويد مرات تتضخم وتصير كبيره، بالذات عند البنات اكثر من الولد، تصير عندهم تضخم بالغده الدرقيه، مرات يصير بها سرطان، مرات يصير بها ورم، فتضطر انه نشيلها. اوكي، فتضطر انه نشيلها للثايرويد جلاند. اوكي وياي؟ زين، فكل عمليه من العمليات الجراحيه صاير راح تاخذوها ان شاء الله مستقبلا من تصيرون بالجراحه وتصيرون جراحين المستقبل اذا الله راد. كل عمليه من العمليات الجراحيه عندها شيء اسمه complications، المضاعفات. لازم كل عمليه بها مضاعفات، لازم اكو خطوره من هي عمليه جراحيه. فوحده من المضاعفات مال العمليه مال الثايرودكتومي، يعني نشيل الثايرويد، انه نضرب الريكرنت لارنجيال نيرف، نضرب هذا النيرف، نضرب الريكرنت لارنجيال نيرف. ماشي؟ الريكرنت لارنجيال نيرف هو واحد من النيرفات اللي مأثر بشكل كلش مباشر على الحبال الصوتيه مالتنا. زين، فاللي ينضرب عنده الريكرنت لارنجيال نيرف الصوت مالته يصير لو بيتش ساوند، يسموه لو بيتش ساوند، يعني يقوم يبسبس الصوت مالته ينضرب يظل يبسبس. زين،
تصير صوتها ناصي، لو بيتش لو بيتش. زين، فاكو وحده اكو مره قصه صارت بمدينه الطب تخرب من الضحك. رجال ومرته هم شويه كبار بالعمر، زين، جايه تسوي مرته عمليه مال الثايرويد، تشيل الثايرويد مالتها، زين، وبوقتها صارت مضاعفات بالعمليه مالتها، انضرب الريكرنت لارنجال، انضرب الريكرنت لارنجال نيرف وصوتها راح. بوقتها تدرون شنو صار؟ بوقتها الرجال رجلها تدرون اجى يترحم على الدكتور، يقول له عاشت ايدك ورحم الله والديك، لان خلصتني من صوتها العالي، لان بس تعيط ما خلصان من لسانها. فالفكره انه اللو بيتش ساوند، ثاني ليش اجاني هذا الربط؟ اللو بيتش ساوند اللي اخذناه هو صوت ناصي بس صوت مبحوح، اوكي. فبوقتها يعني كان المفروض هو بالعاده يجي الرجال يتعارك ومن حقه يقيم دعوه على الطبيب وهاي، بس خطيه الظاهر مرته انه كلش هواي تصيح عليه وماكله مخ راسه، بعد يجي يترحم على الطبيب يقول له رحم الله والديك رحم الله والديك وما قصرت. يعني من حرقه قلبه للرجال. زين، فا اوكي، هذه بالنسبه للتمبرري والبيرمننت. زين، يقول لك يابا بالنسبه للهيرنج ثريشولد احنا اتفقنا انه 10 اس سالب 12 واط بير متر مربع، اللي هي هاي الهيرنج ثريشولد اللي سميناها الانتنسيتي نوت، اللي هي هاي اقل حد انه احنا ممكن نسمعها. زين، احنا اتفقنا انه الانتنسيتي او الشده مال الصوت ما راح نقيسها بهذه الوحده، راح نقيسها بوحده لخ نسميها الديسيبل. اوكي، زين، الديسيبل هو عباره عن عشرات من الانتنسيتي. يعني شلون؟ يعني انه يقول لك هاي الهيرنج ثريشولد هذه 10 اس سالب 12، لا تتيهكم 10، لا عبالكم 10 لا 12، هاي 10 اس سالب 12 واط بير متر مربع. الديسيبل، قانون الديسيبل تدرون ايش يساوي؟ الديسيبل يساوي عشرات لوغاريتم لوغاريتم منو؟ شدة الصوت على الاي نود اللي هي اقل شدة صوت. زين، يعني شلون؟ يعني حتى احنا شنو اتفقنا انه مثلا انه احنا 0 دي سي بيل هي اقل شيء ممكن نسمعه، صح لو مو صح؟ 0 دي سي بيل. فاذا نجي نطبق القانون، هاي الصفر دي سي بيل منين اجت؟ اجت من قانون الديسيبل اللي هي 10 لوغاريتم الاي شدة الصوت على الاي نوت. اوكي، على الاي نوت. فبالتالي 10 لوغاريتم الاي نوت اللي هي ايش قد الاي نوت؟ اللي اتفقنا هي 10 اس سالب 12، 10 اس سالب 12. زين، مقسومه اللي هي مقسميها على الشده مال الصوت اللي هي ايش قد اقل شده صوت، هم 10 اس سالب 12. فبالتالي تصير 10 لوج 1. لوغاريتم الواحد ايش قد؟ لوغاريتم الواحد صفر، 10 في صفر ويساوي 0 ديسيبل. 0 ديسيبل اللي هي اقل شده صوت ممكن نسمعها. اوكي، مثلا هسه اذا ناخذ مثال ثاني، مثلا نقول نفترض انه الانتنسيتي مال الصوت مالتنا، الانتنسيتي مال هذا الصوت مثلا اللي انا دا احكي هي 10 اس سالب 11. مثلا هذا الانتنسيتي مال الصوت اللي انا دا احكي. زين، فنقول الديسيبل شو تساوي؟ تساوي 10 لوغاريتم، اوكي، ايش قد حده الصوت مالتي؟ 10 اس سالب 11 الشده مالته، مقسومه على الاي نود اللي هي اي نود ثابت اللي هو اقل صوت انه احنا بانتنسيتي ممكن نسمعه، 10 اس سالب 12، وتساوي 10 لوغاريتم، اوكي، 10 اس سالب 11. اوكي، ايش قد مقسوم على 10 اس سالب 12؟ ايش قد يطلع الناتج؟ ايش قد تقولوا لي؟ يلا شوف والله طلعوا لي مهاراتكم بالرياضيات. صفر. ليش صفر؟ 10 اس 1. اوكي، 10 اس 1 يا معودين، 10 عند القسمه تطرح الاسس فتصير سالب 11 ناقص 12 تساوي 1. 10 اس 1. اوكي، 10 اس 1.
زين لوغاريتم ال10 ايش قد؟ لوغاريتم ال10 لوغاريتم ال10 ايش قد؟ قولوا لي. لوغاريتم ال10 نفسه لوغاريتم 10 اس 1 ويساوي 1 و10 في 1 10 وتساوي 10 ديسيبل. هنا صارت 10 ديسيبل. ديسيبل صارت 10. اوكي. اذا نجي ناخذ مثال ثاني، بس لاحظوا مثلا عندنا ديسيبل 10 لوغاريتم الانتنسيتي مالتنا تخيلوها 10 اس سالب 10 مقسومه على 10 اس سالب 12. زين 10 اس ناقص 10 تقسيم 10 اس ناقص 12 وتساوي 10 لوغاريتم 10 اس 2. صح لو مو صح؟ 10 اس 2. 10 اس 2 ايش قد مالتها اللوغاريتم؟ 2 في 10 ديسيبل تساوي 20. 10 اس ناقص 9 ديسيبل تساوي 30. 10 اس ناقص 8 ديسيبل تساوي 40. بالتالي تكون انه الديسيبل هي تمثل عشر من هذا مالتنا الانتنسيتي على شكل اعشار ديسي. مو اسمها ديسي، اعشار. كل تغيير بمقدار عشر بالانتنسيتي مال الصوت مالتنا ينعكس تغييره بمقدار 10 على الديسيبل. اوكي وضحت؟ يعني ال10 اس سالب 12 مثلا ال10 اس سالب 11 طلعت لنا 10 ديسيبل. من نقصنا عشر واحد بدل ال10 اس سالب 11 سويناها 10 اس سالب 10 الديسيبل ايش قد تغيرت؟ صارت 20. فانه العشر من الانتنسيتي، كل تغيير عشر بالانتنسيتي ينعكس تغييره بمقدار 10 على الديسيبل. زين احنا الشده مال الصوت مالتنا اللي قلنا اقل شيء ممكن الانسان يسمعه 10 اس سالب 12. صح لو مو صح؟ اللي قلنا هذا مالتنا الثريشولد 10 اس سالب 12. زين فاذا اريد اشوف ايش قد يطلع بالديسيبل اللي هو نفسه يساوي 10 لوغاريتم 10 اس سالب 12 مقسوم على ايضا 10 اس سالب 12 اللي هو الصوت اللي احنا راح نسمعه. فراح تصير 10 لوغاريتم الواحد ويساوي 0 وهو اقل مقدار من الديسيبل اللي احنا عندنا الامكانيه انه نسمعه. اوكي. هاي الفكره مال هذه القوانين مال تحويل الوحده من واط على متر مربع اللي هي الانتنسيتي اللي هي الاي، حتى احنا نقدر نحولها لوين؟ حتى نقدر نحولها للديسيبل. زين فيقول لك انه احنا من هاي المعادله مالتنا استنتجنا انه الديسيبل اللي هو الثريشولد مالتنا اللي هو اقل حد اللي هو ايش قد؟ 0. يعني الانسان عنده القابليه يسمع الاصوات ما بين الصفر ديسيبل وما بين اعلى حد اللي هو ال 120 ديسيبل. زين فيقول لك above هذا الثريشولد، فوق هذا الثريشولد مالتنا الساوندز with higher pressure level with higher intensity احنا نقدر نسمعها شويه as louder يعني اعلى. يعني مثلا هذا اذا اقول هسه صوتي دا احكي به هو 10 ديسيبل، فصوتي دا احكي به هسه هو 30 ديسيبل، وصوتي اللي دا احكي به هسه هو 50 ديسيبل. كل ما اصعد الانتنسيتي كل ما الصوت احنا نسمعه لاودر، نسمعه يعني بشكل اعلى. اوكي زين فيقول لك الاصوات اللي الشده مالتها فوق ال 90 ديسيبل lead to chronic hearing damage، يسوون لنا مشكله بالسمع مالتنا لما نظل نسمع الاصوات هذه اللي شدتها اكثر من 90 ديسيبل بشكل مستمر and exposed to them نتعرض لهن every day all the time نظل يوميا مثل ذولا عمال المناجم. هذا الشيء راح يسوي لنا مشاكل بالسمع مستقبلا، راح يأذي لنا السمع لان تعتبر اصوات جدا عاليه. زين هذه بالنسبه لاول حد اللي هو 90 ديسيبل. زين في حال كانت شده الاصوات اللي نسمعها above 110 ديسيبل، لا صارت الاصوات كلش عاليه بحيث فوق ال 110 الهيرنج السماع هنا راح يكون uncomfortable. يعني انت تقوم من تسمع الصوت تتاذى، صوت هيك ياذيك من تسمعه، تكون uncomfortable ما تقدر تسمعه بشكل طبيعي مثلا من تسمع الصوت العادي. زين اما في حال عبرنا ال 130 لا هنا الهيرنج يكون وياه بين، يصير بينفول يقوم يأذي من تتعرض الصوت الشده مالته اكثر 130 ديسيبل، لا هنا الصوت راح يقوم يسبب لك الم
يكون painful. فهذني الثريشولد مال ال 90 110 و130 من الضروري جدا انه تحفظوهن هذني الارقام، تحفظون الثريشولد مال بين، تحفظون الثريشولد اللي الصوت بيكي uncomfortable، وتعرفون الشده انه 90 ديسيبل لازم ما تتعرضون لها بشكل مستمر حتى ما تسوي لكم مشاكل مستقبلا بالسمع. زين، نجي لهنا هسه الموضوع اللي بعده اللي هو الدايناميك رينج اوف هيرنج، اللي هو هذا الرينج مالتنا اوف هيرنج. زين، يقول لك in addition بالاضافه to its remarkable sensitivity اللي هي قابليه الاذن مالتنا انه الاصوات الناصيه تسوي لها امبليفيكيشن، الاصوات العاليه تحمينا انه تسوي لنا دمج، تعتبر الهيومن اير عندها القابليه صارت مال كابابل قابليه، صارت عندها القابليه responding انه تستجيب to the widest range of stimuli of any of the senses. يعني الاذن مالتنا صارت عندها القابليه انه تسمع الاصوات بمختلف الرينجات، تسمع الاصوات بمختلف الفريكونسيز والانتنسيتي مالتها. ترى الفتره ما بين الصفر وما بين ال 120 ديسيبل فتره وفد رينج جدا واسع انه احنا نسمع الاصوات دي. زين، فيقول لك حتى احنا الدايناميك رينج مالتنا، الرينج مالتنا هذا المتحرك الحركي الديناميكي اللي نسمع به، حتى نقدر نعطيه تعريف، هو التعريف ما بين الثريشولد اوف هيرنج اللي هو الصفر، اوكي، الى الثريشولد اوف بين اللي هو ابوف ال 120 او ابوف ال 130. اوكي، هذا الرينج ما بين الصفر اللي هو ثريشولد اوف هيرنج اللي هو اقل حد من الانتنسيتي احنا القابليه انه نسمعه، لحد الثريشولد اوف بين اللي هو 120 الى 130، كله احنا نقدر نسميه دايناميك رينج اوف هيرنج. زين، يقول لك هذا الريماركبل دايناميك رينج اوف هيرنج مالتنا اللي كلش واسع وكلش ضخم، اوكي، يعني انهانس انه صاير له تحسن او صاير له مساعده بواسطه الافكتيف امبليفيكيشن، قدرات او الستركشر الموجوده بداخل اذننا حتى تسوي تضخيم للصوت. فبالتالي انه هي تعطينا القابليه تسوي له extension to its low end and by protective mechanism which extends the high end. يعني ايش؟ يعني احنا مثلا اذا نجي نقيس الاذن مالتنا بدون الستركشرز اللي تسوي امبليفيكيشن، فراح نشوف يعني رفلي هيك بشكل عشوائي اقول عندنا القابليه نسمع من 30 الى 90. زين، اجيت عندنا ستركشر بالاذن مالتنا، ايش سوت؟ اعطتنا الامكانيه انه نضخم الاصوات الكلش واطئه، فخلتنا انه نقدر نسمع الاصوات من الصفر، لان عندنا يعني انظمه بالاذن مالتنا او سيستمز او ستركشرز اللي عندها قابليه تسوي امبليفيكيشن للصوت وتضخمه حتى نقدر نسمع. وبنفس الوقت عندنا فد وسائل بروتكتيف ميكانيزم، فد وسائل حمايه خلتنا انه نسمع الاصوات فوق ال 90 الى ال 130، ساعدتنا انه نتحمل الاصوات جدا العاليه، وايضا اعطتنا عندنا القدره على سماعها. فالامبليفيكيشن ميكانيزم قللت النهايه الاولى، قللتها بدل من 30 سوتها الى صفر، فبالتالي زيدت هاي الفتره، كانما الفتره مالتنا من 30 الى 90 فتحناها، يعني سويناها اوسع. وبنفس الوقت البروتكتيف ميكانيزم زيدت الهاير اند، بدل من 90 سوتها 130. هاي الانظمه بالجسم مالتنا هي اللي خلت مالتنا هذا الدايناميك رينج اوف هيرنج انه يكون كلش واسع بهالكميه. اوكي، فهنا منطينا اللي هو الثريشولد اوف هيرنج، الثريشولد اوف هيرنج منطينا اياه بالانتنسيتي والديسيبل. بالانتنسيتي منطينا اياه اللي هو الاي نود اللي هو ال10 اس سالب 12، وبالديسيبل اللي هو صفر مثل ما طلعناه بالقانون. ومنطينا الثريشولد اوف بين اللي هو ال10 اس 13، 10 اس 13 بالانتنسيتي و130 ديسيبل من نحوله للديسيبل. اوكي، زين، هسه نجي لهنا الميديكال امبورتنس اوف هيرنج ثريشولد. شنو نستفاد من هذا الثريشولد طبيا؟ نستفاد منه فائده جدا عظيمه يستفادون منه اطباء المنو، اطباء الاير نوز ثروت، اطباء الي ان تي، الانف واذن وحنجره. شلون يستفادون منه؟ يستفادون منه انه يقول لك انه هذا الثريشولد اوف هيرنج كان not only differ among people، يعني تكون به اختلافات بسيطه ما بين واحد وواحد، but also due to pathological reasons differ among your left and your right ear. يعني شلون؟ يعني عن طريق هذا الثريشولد اوف هيرنج انه احنا نقدر نعرف
في حال صارت اي باثولوجي، في حال صارت اي مشكله بوحده من اذاناتك اليمنى او اليسرى. اذا صارت اي مشكله بوحده منهن، يعني وحده منهن سليمه ووحده منهم بها مشكله، نقدر نسوي فد تيستات خاصه، نقدر نسوي فد اختبارات خاصه، نقدر نعرف. زين. فيقول لك يعني مثلا شلون؟ مثلا اذا واحد صار عنده انسداد باذنه اليمنى، صار لاي سبب كان، هسه ما اريد اخلي سبب معين، بسبب تجمع مثلا او فواكس، صار تجمع مال الشمع بالاذن مالتك اليمنى، فبالتالي سوى انسداد. احنا نقدر نسوي اختبار بسيط، انه اول شيء نسد اذنك اليسرى ونسوي اختبار لاذنك اليمنى، نشوف ايش قد اقل ثريشولد تقدر تسمعه، وبنفس الوقت نسد اذنك اليمنى ونسوي الاختبار لاذنك اليسرى، هم بهذا الثريشولد مال هيرنج. فمن خلاله راح نلاحظ مثلا المريض مالتنا انه بالاذن مالته اليسرى يسمع تمام، يسمع الثريشولد التمام، بينما بالاذن اليمنى لا ما يسمع. فمن خلال الثريشولد اوف هيرنج قدرنا نعرف انه اكو باثولوجي بالاذن اليمنى، حتى بعدين نروح ندور على السبب ونعالجه. زين. فيقول لك باثولوجيكلي بشكل يعني بعلم الامراض باثولوجي، يقول لك الابسولوت threshold of hearing can be influenced by being exposed to loud noise over long time. اللي هي الملاحظه اللي حكيناها قبل شويه، انه انت اذا تتعرض لاصوات الشده مالتها عاليه لفتره كلش طويله من الزمن، هذا الشيء راح ياذي السمع مالتك وراح يقلل الثريشولد مالتك، او يزيد الثريشولد مالتك، فبالتالي راح تقل السنسيتيفيتي مالتك مال هيرنج، وراح تقل القابليه مالتك على السماع. زين. فبنعطيك مثال، ذول العمال الاندستريال كونستراكشن وركر، ذول العمال من المناجم والبناء اللي غالبا تكون الاصوات مالتهم جدا عاليه، او مثلكم انتم اللي تلبسون الهيدفون وتعلوا كله، تسمعون very loud music overhead on speakers. اوكي. فهذه كلها ممكن تسبب على اضرار على الاذن مالتك وتاثر على قابليتك للسمع يعني مستقبلا. زين. هسه نجي للموضوع الوعده اللي هو determination of the hearing threshold. شلون نحدد الهيرنج threshold؟ يقول لك انه احنا ببساطه، هيك ببساطه حتى احكي لكم هذا السلايد بكل بساطه، بدون ما افوت لكم تفاصيله. بكل بساطه احنا عندنا تيستات، تيست. مثلا انا اسد اذنك اليمنى واسمعك صوت من بعيد، اقول لك اذا تسمع ارفع لي ايدك. من تسمع الصوت انت راح ترفع ايدك. اوكي. هاي بكل بساطه التيستات اللي احنا نسويها على الاذن. فيقول لك انه احنا هاي الميثودز او هاي الطرائق حتى نطلع الانديفيدوالز هيرنج ثريشولد مال هذا الشخص، يسموها سايكوفيزيكال ميثود. زين. هذني شلون؟ يقول لك هذا التيست مالتنا يتكون من عباره عن فيزيكال سيجنال، يعني اجي انا اسمع صوت، فيزيكال سيجنال اسمع صوت. زين. هذا الصوت اللي انا راح اسمع صوت مقصود، صوت بشده معينه بتردد معينه معروف بالنسبه لي اني الاكزامينر اللي دا اسوي له التيست. اوكي. هذا الصوت راح يسمع الشخص perceived by the individual، راح يسمعه عن طريق مالته السنس اورجانز، الاعضاء الحسيه مالته. اوكي. وبعدين راح يتحول الى الكتريكال سيجنال، يتحول للجهاز العصبي مالته، للنيرفس سيستم مالته، اللي يصير منه سايكولوجيكال ريسبونس، اللي يتمثل لنا انه مثل المريض مالتنا يرفع ايده، ياشر لنا، يسوي لنا فعل معين. فالتيست يسموه سايكو فيزيكال انه انا راح اسمع الصوت، وسايكو من هو راح يروح للدماغ مالته، والدماغ مالته يترجم الصوت مالتي على شكل افعال، يرفع لي ايده، يرفع لي رجله، يضرب شقلمبه، شو يسوي يسوي. فيسمون التيستات اللي احنا نختبر بيهن الهيرنج ثريشولد نسميها سايكو فيزيكال ميثودز. زين. هسه لهنا وقبل لا نعبر للهيرنج اندر ووتر، بشرفكم فهمتوا ولا لا؟ احكوا لي. هاي المحاضره من البارحه صار بيها لايف، وما رضيت اسجلها صوت لان شوي هنا صعبه، شوي هنا بيها هواي تفاصيل تحتاج اكسبلانيشن وتحتاج بث. فهسه انتوا لهنا طيب الامور يمكم زينين؟ حلو بعدنا حبايب؟ مرتاحين؟ متونسين؟ مستقرين؟ مستجنين؟ زين. بالضبط والله. زين.